السلام عليكم، أهلا بيكم في قناة براند كروشيه. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم كويسين وبخير. قبل ما نبدأ بس عايزة أشكر كل الناس اللي سألت عليا الفترة اللي فاتت وبعتولي رسايل وكمان كتبولي كومنتات على القناة هنا. الفترة اللي فاتت كان عندي بعض الظروف اللي بتمنعني ان انا اصور واني اشتغل على اليوتيوب وكمان اتابع معاكم على السوشيال ميديا، لكن ان شاء الله الفترة الجاية هنشتغل مع بعض مشاريع كتير اغلبها هيكون شتوي، وكمان في مشاريع جديدة إن شاء الله أول مرة هتنزل على القناة، فعايزاكم تتابعوا معايا الفترة الجاية، وكمان تدعموني بإنكم تشتركوا في القناة لو انتوا لسه ما اشتركتوش، وكمان تعملوا لايك وكومنت على كل فيديو علشان توصل لكم الفيديوهات اللي بعد كده، بجانب إنكم كمان تفعلوا الجرس بتاع القناة علشان توصل لكم إشعارات أول ما الفيديو ينزل على طول. وبالنسبة للفيديو ده فهنبدأ نعمل غرزة سهلة جدا، الغرزة دي هتكون مناسبة للمبتدئين، وبالنسبة للمحترفين هتساعدك انك تشتغلي مشروع كبير في وقت صغير، لان الغرزة هتكون سهلة بالنسبة لك. الغرزة تكرار لسطر واحد وبتعتمد على غرزة العمود بلفة وغرزة السلسلة. كمان الغرزة دي هنقدر نعمل بيها مشاريع كتير، زي ان احنا نقدر نعمل بيها شال او سكارف كبير او صغير على حسب المقاس اللي انت حباه. كمان نقدر نعمل بيها بطانية او كفر للكنبة، وكمان نقدر نعمل بيها كارديجان او بلوزة. ما تنسوش تدعموني بانكم تعملوا لايك وشير للفيديو ده وتكتبوا لي في الكومنتات اكتر مشروع شايفين ان الغرزة دي هتكون مناسبة معاه. وبنبدأ الغرزة دي بإننا بنشتغل عدد من السلاسل يكون من مضاعفات الرقم 10 زائد 4. هنا هشتغل 34 سلسلة. كده اشتغلت 34 سلسلة. بعد كده هنسيب 4 سلاسل، 1 2 3 4، وفي السلسلة رقم 5 هنشتغل غرزة عمود بلفة. بعد كده هنشتغل سلسلة، هنسيب 4 سلاسل، 1 2 3 4، وفي السلسلة رقم 5 هنشتغل 3 غرزة عمود بلفة. بعد كده هنشتغل 2 سلسلة، وهنرجع تاني لنفس السلسلة نشتغل فيها 3 غرزة عمود بلفة. وزي ما انتوا شايفين معايا كده دي بتكون غرزة الصدفة. هنشتغل سلسلة، بعد كده هنسيب 4 سلاسل، 1 2 3 4، وفي السلسلة رقم 5 هنشتغل غرزة عمود بلفة. بعد كده سلسلة، وفي نفس السلسلة هنرجع نشتغل تاني غرزة عمود بلفة. وزي ما انتوا شايفين معايا كده دي بتكون غرزة الفي. هنشتغل سلسلة، هنسيب 4 سلاسل، 1 2 3 4، وفي السلسلة رقم 5 هنشتغل غرزة الصدفة، 3 غرزة عمود بلفة. بعد كده هنشتغل 2 سلسلة، وفي نفس السلسلة هنرجع تاني نشتغل 3 غرزة عمود بلفة. زي ما انتوا شايفين معايا كده بدأنا نكرر الخطوات. هنشتغل سلسلة، هنسيب 4 سلاسل، 1 2 3 4، وفي السلسلة رقم 5 هنشتغل غرزة الفي عمود بلفة، سلسلة، في نفس المكان غرزة عمود بلفة كمان، هنشتغل سلسلة، وهنشتغل بعد كده غرزة الصدفة، 1 2 3 4، وفي السلسلة رقم 5 هنشتغل 3 غرزة عمود بلفة. 2 سلسلة، في نفس المكان 3 غرزة عمود بلفة.
بعد كده هشتغل سلسلة، وفي آخر السلاسل خالص هنشتغل فيها 2 غرزة عمود بلفة، وده بيكون شكل الشغل بعد السطر رقم 1. واتفقنا ان الغرزة بتكون تكرار لسطر 1. هنبدأ دلوقتي السطر رقم 2، هنرتفع ب3 سلاسل، بعد كده بنلف الشغل، وفي أول غرزة معانا هنا هنشتغل غرزة عمود بلفة، بعد كده هنشتغل سلسلة، وهنروح على المسافة اللي هنا اللي من 2 سلسلة هنشتغل فيها غرزة الصدفة، وبكده احنا بنشتغل في غرزة الصدفة غرزة صدفة، 3 غرزة عمود بلفة زي ما انتوا شايفين معايا كده، 2 سلسلة، وفي نفس المكان 3 غرزة عمود بلفة. بعد كده هنشتغل سلسلة، وهنروح على غرزة الفي هنشتغل فيها غرزة في، عمود بلفة، سلسلة، وفي نفس المكان غرزة عمود بلفة زي ما انتوا شايفين كده معايا. بعد كده هشتغل سلسلة، وهروح على غرزة الصدفة هشتغل فيها غرزة صدفة، 3 غرزة عمود بلفة، 2 سلسلة، في نفس المكان 3 غرزة عمود بلفة كمان. وده كده بيكون الشكل. هشتغل سلسلة، بعد كده هروح على غرزة الفي وهشتغل فيها غرزة في، عمود بلفة، سلسلة، في نفس المكان عمود بلفة، بعد كده هنشتغل سلسلة، هنروح على غرزة الصدفة هنشتغل فيها غرزة صدفة، 3 غرزة عمود بلفة، 2 سلسلة، في نفس المكان 3 غرزة عمود بلفة. بعد كده هنشتغل سلسلة زي ما انتوا شايفين معايا كده. في آخر السطر هنروح على سلاسل الارتفاع اللي كانت في السطر رقم 1 وهشتغل فيها 2 غرزة عمود بلفة. وكده احنا اشتغلنا السطر رقم 2. هنبدأ نكرر خطوات السطر رقم 2 بالظبط، وبكده بنشتغل في غرزة الصدفة بنشتغل فيها غرزة صدفة، وفي غرزة الفي بنشتغل فيها غرزة الفي، وبين غرزة الصدفة وغرزة الفي دايما بنشتغل سلسلة ما بين كل غرزة ما بينهم، وفي الأول السطر وفي آخر السطر بنشتغل 2 غرزة عمود بلفة. هنكرر الخطوات دي لحد لما نوصل لمقاس المشروع اللي احنا عايزين نعمله، وفي الاخر هتشوفوا شكل الغرزة معاكم شكلها جميل جدا، وكمان سهلة زي ما انتوا شفتوا معايا، خطواتها بسيطة جدا وكمان سريعة في الشغل. اكتبولي في الكومنتات رأيكم في الغرزة دي، وكمان اعملوا لايك على الفيديو ده وشير لاصحابكم علشان يستفيدوا، وسلام عليكم ورحمة الله.